جذورنا وهدموا بيوتنا وجرموا وجودنا وزيفوا أصولنا. فرقوا أحبابنا وذبحوا أطفالنا واسترخصوا دماءنا وشيطنوا ثوارنا. اسرقوا علومنا وجهلوا شعوبنا وعذبوا نفوسنا واستنكروا حقوقنا. تعمروا بلادنا وعينوا حكامنا وانهبوا خيراتنا واحرقوا أشجارنا فلن تكونوا دوننا. فجروا ديارنا وكذبوا أقوالنا وشاهدوا أوجاعنا واستصغروا عذابنا. تجاهلوا دموعنا أغمضوا عيوننا وجوهوا وجوهنا وانكروا شعورنا. دمروا أحلامنا وصنموا أجسامنا وأظلموا سماءنا. اقتلوا سلامنا سنبقى في مقامنا ويبقى فينا حبنا. فمن تكونوا دوننا ولن تكونوا دوننا ولن تكونوا دوننا. فجروا ديارنا وكذبوا أقوالنا وشاهدوا أوجاعنا واستصغروا عذابنا. تجاهلوا دموعنا أغمضوا عيوننا وجوهوا وجوهنا وانكروا شعورنا. دمروا أحلامنا وصنفوا أجسامنا وأظلموا سماءنا. اقتلوا سلامنا سنبقى في مقامنا ويبقى فينا حبنا. فمن تكونوا دوننا ولن تكونوا دوننا ولن تكونوا دوننا.